من متابعة هذه المواقف وردود الفعل. ينضم إلينا من القاهرة الصحفي محمد محي الدين. إليك محمد. آخر هذه المواقف يتمثل في اجتماع الجامعة العربية على مستوى المندوبين الدائمين، الذي من المفترض أن يكون انطلق منذ دقائق بحضور المندوبين الدائمين في الجامعة العربية لإعلان رفض الدول العربية الاعتراف الإسرائيلي بما يسمى بأرض الصومال. هذا ليس التحرك الأول. منذ هذا الإعلان يوم الجمعة الماضي كان هناك عدة اتصالات جرت بين وزير الخارجية المصري ونظرائه أولا من تركيا وجيبوتي والصومال، وتم إصدار بيان مشترك يرفض هذا الإعلان من الجانب الإسرائيلي ويعتبره يمس سيادة وأمن إحدى الدول العربية، وكذلك يهدد الأمن والسلم الإقليميين. ومصر تحركت كذلك بعدة اتصالات مع عدد من الدول العربية والإسلامية والإفريقية، وتم إصدار بيان كذلك يضم أكثر من 20 دولة بالإضافة إلى منظمة التعاون الإسلامي لرفض هذه الخطوة من الجانب الإسرائيلي. هذه الخطوة لها عدة أبعاد. أولها يتعلق برفض هذا الاعتراف كونه يمس سيادة ووحدة إحدى الدول العربية، وهذا مخالف للقانون الدولي وفقا للبيانات الصادرة سواء المشتركة أو حتى الصادرة من الجانب المصري. كذلك ما يعتبر أمن قومي بالنسبة لمصر، وهو سيادة أو وجود هذا الإقليم بشكل مباشر على خليج عدن وبالقرب من البحر الأحمر، وهذا يهدد كذلك الأمن القومي المصري. وأخيرا ما يتعلق بربط هذا الإعلان بقضية تهجير الفلسطينيين، وهذا ما ترفضه مصر وترفضه كذلك الدول العربية. شكرا جزيلا لك من القاهرة الصحفي محمد محي الدين.